السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من أمريكا وهو في الهندسة. أوجد أطوال الأضلاع. هنا معنا مثلث A B C. الضلع عندك سي بي غير معلوم المطلوب إيجاده، والضلع أيضا سي اي أو الاي سي غير معلوم المطلوب إيجاد قياسه. وفي عندك هنا سي دي عمودي على اي بي عمودي، هنا المطلوب أيضا إيجاد قياسه. وفي عندك هنا في زاوية A هنا قيمتها X، وزاوية B قيمتها 2X. وفي عندك الدي بي هنا الجزء ده ب2، وفي عندنا الاي دي الجزء ده ب8 سنتيمتر. المطلوب طبعا ايجاد الاضلاع المفقودة اللي عليها علامة استفهام. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر أنا ممكن إن أنا من سي هنا أنزل هنا قطعة مستقيمة بشرط إنها تكون هنا دي طولها 2، نخلي دي طولها برضه يكون 2 عشان أعمل إيه؟ مثلثين جنب بعض يكونوا إيه؟ متطابقين. إزاي؟ يعني زي ما احنا شايفين هنا الضلع اللي احنا رسمناه سي اي. طيب هتقول لي ده المثلثين متطابقين ليه؟ المثلثين دول متطابقين هقول لك هنا الزاويه دي زاويه قايمه، والزاويه دي نفس الشيء زاويه ايه؟ قايمه. جميل جدا. وبالتالي هنا ده كمان يعني هما مشتركين في الضلع ده، يعني الضلع ده كمان هيساوي الضلع ده، والضلع ده متساوي ما بين المثلثين. وعندك هنا الزاوية دي هنا لابد انها هتساوي الزاوية اللي هنا، لان الضلع ده هنا بتساوي الضلع اللي متواجد هنا. يعني اذا هنا معايا ان المثلث هنا ممكن نكتب بقى الكلام ده مثلث هنا A D C ماله بيطابق مثلث B D سي. والتطابق في ايه؟ في زاويتين وضلع. وبالتالي طبعا يبقى اذا الضلع سي اي هنا هيكون بيساوي سي بي هنا متساويين، لان طبعا طلع المثلثين دول متطابقين. وهنا ده 2 وهنا 2، والزاويه هنا زاويه اي بتساوي زاويه بي. طبعا من المعطيات ان كان عندك ان الاي دي كاملة دي بكام؟ ب8. طيب الجزء ده منه ب2، يعني 8 ناقص 2، يبقى اذا الاي اي هتساوي 6 ايه سنتيمتر. بالتالي هنا الجزء ده هيكون بيساوي ايه؟ 6 سنتيمتر. هنا احنا عندنا المثلث اللي انا بحدده ده باطار اخضر ده. المثلث ده الزاوية اللي موجودة في الخارج دي، الزاوية دي الزاوية اللي هي 2 اكس دي زاوية ايه؟ خارجية عن المثلث. والزاوية الخارجية معلوم انها بتساوي ايه؟ مجموع الزاويتين البعيدتين. يعني هنا دي اكس، يبقى المفروض الزاوية دي هي كمان هتساوي ايه؟ اكس. فاكس واكس يبقى بتساوي 2 اكس. طيب ده هيقودنا لايه؟ هيقودنا ان اذا المثلث اللي انا محدده ده مثلث متساوي ايه؟ متساوي الساقين، لان الزاويتين القاعدة متساويتين اهم في القياس. يبقى اذا الضلعين هنا بتوع المثلث ده بيكونوا متساويين، يعني الضلع سي اي بيساوي الضلع اي اي، يعني الضلع ده هيكون متساوي معه. طب الضلع ده كان اصلا ب6 سم، يبقى اذا الضلع ده طوله 6 سم، واحنا كان عندنا ان ده بيساوي الضلع ده، يبقى اذا هو كمان السي بي هتساوي 6 سم، بتساوي السي بي بتساوي السي اي بتساوي الاي اي بتساوي 6 اي سم. الاضلاع كما نرى امامنا، والزاويه دي طبعا اكس. وطبعا كده احنا طبعا اوجدنا اول ضلع كان مطلوب مننا. طب الضلع التاني ده اللي هو السي دي عايز اجيبه ازاي؟ هبتدي ان انا انظر لهذا المثلث اللي هو باللون اللبني ده، اللون الازرق اللبني. هنا ده مثلث طبعا ايه؟ قائم الزاويه. هنا ده قائم ايضا، يبقى اشتغل معاه بنظريه فيثاغورس. وهتلاحظ ان الضلع اللي في النص ده اللي احنا عملناه كعمل نفعنا في البداية، ما عادش محتاجه اصلا ان انا اشتغل بيه، فهنرجع المثلث بالصورة الاصلية بتاعته. فالمثلث اللي انا هشتغل عليه المثلث هنا بي دي سي. المثلث ده طبعا مثلث قائم، فهشتغل من نظرية فيثاغورس. كل ده عشان اجيب الضلع اللي هو السي دي. هنا انت عندك هنا ايه؟ طبعا نظرية فيثاغورس كان ايه؟ تربيع زائد البي تربيع بتساوي السي تربيع. طيب هنا ايه؟
وهنا بي، وهنا طبعا ايه السي اللي هو الوتر. يبقى الاي تربيع زائد البي تربيع اللي هي 2 تربيع دي بتساوي السي تربيع اللي هي 6 تربيع. يعني الاي تربيع زائد الأربعة بتساوي ال36. هنطرح -4 من الطرفين. يبقى هنا ال A تربيع دي بتساوي 32. لما نيجي ناخد الجذر التربيعي للطرفين هتلاقي التربيع مع الجذر، يعني إذا ال A بتساوي 4. هنا جذر كام؟ 4 جذر 2. 4 جذر 2 ده قيمة مين؟ قيمة ال A اللي هو عبارة عن السي دي، يعني ده 4 جذر 2 ده تاني ضلع مطلوب إيجاده، يعني السي دي هتساوي 4 جذر 2. أصبح معايا ال AC هو بس اللي مطلوب إيجاده. معايا المثلث اللي أنا هشتغل عليه مثلث قائم أيضا. المثلث بتاعنا هيكون مثلث ADC. هنشتغل برضو بنظرية فيثاغورس. A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. هنا طبعا دي عندنا هنا ال A، هنا ودي هنا ال B. ممكن هنا نخلي هنا دي الاي وهنا البي وهنا دي السي. على فكره ايه وبي ما تفرقش مين فيهم يبدا الاول عادي، لان الجمع طبعا ابدالي ما فيش اي مشكله. طبعا هنا الاي هنا هتكون 8 تربيع زائد البي تربيع اللي هي 4 جذر 2 الكل تربيع دي بتساوي السي تربيع اللي هي المطلوب ايجادها. فبالتالي هنا 64 زائد 32 دي بتساوي السي تربيع. يعني هنا السي تربيع دي بتساوي نجمعهم هتكون 96. نوجد الجذر التربيعي طبعا للطرفين. ادي الجذر التربيعي للطرفين معانا، فالتربيع هنا هيروح مع الجذر، فبالتالي السي او قيمة السي دي بتساوي الجذر ال96. ده عبارة عن كام؟ 4 جذر كام؟ 4 جذر 6. طبعا هتقول انت بتجيبها ازاي؟ في فيديو موجود لشروحات الجذور في مجلد في القناه في قوائم التشغيل، قائمه بعنوان الجذور. هتلاقي في الجذور اللي هي غير معلومه، اللي زي غير 36 و49 اللي تقدر تجيبها مباشره. دي الجذور النوعيه دي ازاي طريقه حسابها في فيديو مهم جدا، لابد من الاطلاع عليه، هيفيدك كتير وتقدر توجد الحسابات دي بشكل سريع جدا ان شاء الله. يعني هنا 4 جذر كام؟ 4 جذر ايه؟ 6. طيب السي اللي هو الجزء ده اللي هو A C بتساوي كام؟ 4 جذر كام؟ 4 جذر هنا 6. يبقى أصبح معاك الأعداد اللي كانت مطلوبة أو الأضلاع اللي كانت مطلوبة أهو ضلعين، والضلع الثالث اللي هو C B هيساوي كام؟ 6 وحدة أو سنتيمتر حسب الوحدات اللي أنت شغال معاها. الثلاث أضلاع جبناهم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.